ولد يعني، فخلف الله عليه ورحمة الله والديه، انه انا ابقى وياه، بس نفس الوقت انه يجي كلام لاهلي وسب وفشر، ويعني كلام مو حلو، وانا هم جاي اغلط على الناس، بس هذا الشيء هم مو حلو، انه ابقى وياه واتحمل الكلام واظل واحد يغلط على الاخ. بس انا شنو جاي احصل؟ ارباح؟ جاي احصل مشاهدات؟ لو انه انا ابقى وحدي، افتح live واصعد ويا ناس. هلا والله شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ يا رب كلكم بخير. رجعت لكم فيديو جديد. الله، والله مشتاق لكم هواي حبايبي على اليوتيوب، مشتاق لكم هواي. صار لي فوق الشهر ما نزل فيديو، والتيك توك اخذنا عنكم. لا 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 لا، شلونكم؟ ليش ما عني؟ ليش ما تسألون عني؟ تعرفون انا عندي تيك توك، ما حد يراسلني على الخاص، ليش؟ عندي فيسبوك، عندي انستغرام، ليش ما تراسلوني؟ ليش حبايبي؟ ليش؟ مو انا احبكم واعزكم واحترمكم، ومن زمان وانا معاكم، دائما انه اطلع اصور لكم وهاي، ليش ما حد يسأل علي؟ ليش جماعة اليوتيوب؟ ليش؟ مو انا احبكم؟ ليش؟ مشتاق لكم هواية حبايبي بقدر رحمة الله. سبب اختفائي بين قوسين، لا اطولها ولا هيك ولا هيك، التيك توك، عم التيك توك اخذنا عنكم جماعة اليوتيوب، متابعين على اليوتيوب. التيك توك 3/7، لا والله من قبل 3/7 على التيك توك، كان ننزل على التيك توك، وكل يوم افتح live، كل يوم افتح live، فالتيك توك اخذنا عنكم. انا قلت 3/7 يعني بلشت انه افتح بث على التيك توك، بس قبل هم يعني ما شفت افتح live لان الشغل وهاي ما مجال. بس من 3/7 دخلت، يعني حتى الله شنو انا حاطط التاريخ، من 3/7 دخلت على التيك توك، واليوم 3/8، شهر عدل. لك شنو اني؟ لك بطل، انا بطل. فالتيك توك ما اخذني عنكم حبايبي، انه باليوم افتح مرتين ثلاثة واصعد ويا ناس، اتعرف على ناس. والتيك توك شنو طلع عمي؟ طلع بلوى، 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 يصير يعني بلوى، انه وصلني هواي عالم، ناس قاموا يعرفوني بالشارع، ناس قام يكرهوني، فناس صارت مشاكل وياي. فتيك توك يعني والله العظيم حبايبي جماعة اليوتيوب، ما احكي على جماعة اليوتيوب، التيك توك عمي بمشاكل صراحة، بس نفس الوقت انه وصلني هواي عالم، خلاني اتعرف على هواي ناس، الحمد لله. يعني هواي ناس كانوا يعرفون من خلال التيك توك، بس نفس الوقت اكو هواي ناس كانوا يكرهوني، فانا عادي ما دام انا داخل التواصل الاجتماعي، فاكو ناس تكرهني واكو ناس تحبني، فانا عادي. المهم شباب، انا حبيت اني انزل فيديو، ان شاء الله بعد من جاي انه ما راح اطول عليكم، كل يومين ثلاثة اني اوصلكم فيديو. حبيت اني اوصل فيديو، يعني قلت اطلع برا، بس المشكلة مطر، يعني بالمانيا مطر، فقلت خلاص اصور الفيديو من البيت. وحاب اقول شي واحد، الناس قاعدين ينتظرون انه انا شنو قررت، لان اني قبل شوي نزلت فيديو على التيك توك، اني قلت بنهاية الفيديو على اليوتيوب راح تعرفون انا شنو قررت، انه ابقى صفاء الولد الطيب، الشخص الخلوق، الله حلو الخلوق، الشخص الطيب اللي ساعدني، اللي قف وياي انه صعد حسابي على التيك توك، بس جت ارباح من عنده هواية، يعني من الناس اللي وياي متابعيني يدعموني، ونفس الوقت صعد حسابي الولد، يعني هذا الشيء الولد زين وياي، ما قصر والله الولد يعني، فخلف الله عليه ورحمة الله والديه، انه انا ابقى وياه، بس نفس الوقت انه يجي كلام لاهلي وسب وفشر، ويعني كلام مو حلو، وانا هم جاي اغلط على الناس، بس هذا الشيء هم مو حلو، انه ابقى وياه واتحمل الكلام واظل واحد يغلط على الاخ. بس انا شنو جاي احصل؟ ارباح؟ جاي احصل مشاهدات؟ لو انه انا ابقى وحدي، افتح live واصعد ويا ناس يعني، بس نفس الوقت تجينا ارباح قليلة ويجون متابعين قليلين. لو ابقى وياكم على التيك توك، عفوا ابقى وياكم على اليوتيوب ولازم على قلبكم. فانه قررت بصراحة، هذا والله مو شقة، والله لا شقة ولا مقلب ولا اي شيء. شوفوا حبايبي، خذوها قاعدة، اللي حاليا جميع التيك توك لليوتيوب او اليوتيوب حروح على التيك توك. شوفوا عمر خميس، جماعة اليوتيوب روح على التيك توك اكتبوا عمر خميس سابقوني، وانتم من التيك توك لا انتم اكيد جيت هنا اكيد تعرفون حسابي يعني. فاكثر شيء جماعة التيك توك في اليوتيوب يروحون على التيك توك، اظل اني اتيه بين التيك توك وبين اليوتيوب. فانا اخذت قرار والله العظيم، يعني لا شقة ولا شيء، اني اخذت قرار انه. وحاب اقول شيء، صفاء اخويا وصديق، وانا احبه واعزه واحترمه، وايضا متابعين صفاء، ان كل شخص يجي من صفاء انا اتشرف فيه واخليه على راسي. بس انا راح ابقى واحد نفتح live، وصفاء شوكت ما يجي يمي اخليه على راسي، لان دي يكون انه اكو تجاوز وكلام مو حلو، فانا هذا الشيء ما يعجبني. يعني بث مال صفاء انه اكو ناس يتجاوز علي، فهذا الشيء ما يعجبني، فانا طلعت. يعني فاقول لصفاء، اتمنى ان توصلوا هذا يعني المقطع، انه صفاء تبقى انت صديق واخ واعزك واحترمك، وانت صاحب وقفه وياي طول العمر ما راح انساها، وفي التواصل الاجتماعي احنا نبقى اصدقاء اخوة، واحنا ولد بلد واثنيناتنا عايشين بغربة. فهذا الشيء ما راح انساه، يعني ان انت ساعدتني، ان انت وقفت وياي، وشوكت ما تجي ال live مالتي اخليك على راسي واتشرف فيك، اكون وياك من يكون بث مالتك، يعني ما بي شعار هذا الشيء. اما انا بالعكس، انا احبك واعزك واحترمك. بس ان شاء الله انا اتمنى، والله اتمنى اني ارجع وياك، بس يا اخوي انت تعرف يكون تجاوز علي، وانا هذا الشيء ما اقبله. يعني قلت لك اكثر من مره، قلت لك انت عاقب وعاقب، بس انت يا اخوي ما جاي تعاقبهم. فحبيت اني اقول لك هذا الكلام، انه تجي يمي خليك على راسي، يعني انت صعد وياي مثل شيء مره من شيء شغل تتذكر. اتمنى هذا الفيديو يوصل له، بس من يكون بثك يعني انه باحترام وما بي يعني غلط وتجاوز هذا الشيء، فانا حكون وياك. او من يكون انت وحدك، من تكون انت وحدك فانا حصعد وياك. اما متابعين صفاء، متابعين صفاء تجون يمي اخليكم على عيني وعلى راسي واتشرف فيكم واكو بيكم جوا متابعين صفاء، وتابعوني، وشكرا لكم، شكرا لكم، شكرا لكم. اما اذا انا طلعت من صفاء وبعد ما تجون يمي، هم شكرا لكم، شكرا لكم، شكرا لكم، لان تابعتوني، لان اكو بيكم دزولي ارباح. تبقون وياي اخليكم على عيني وعلى راسي واحبكم واظل ممنون لكم، لان اني مثل ما قلت انه صعدني صفاء، متابعين صفاء، فاذا جو يمي يبقون وياي فانا اتشرف بيهم. اي شخص او من غير صفاء، يعني هم اتشرف بيه، بس اكثر متابعين راح يجون من صفاء، يعني هو حساب الصدق صفاء صعد اكثر متابعين من صفاء. فهذا قرار اخذته، اني اكون وحدي اصعد live، لان انا متهمني الارباح، يهمني ان البث يكون حلو حتى لو يجون ناس قليلة. اصعد ناس كل يوم، افتح ضحك شقة خلاص، لان انا وحدي، فمجرد اني ونسى يعني. واللي يدعم اقول له رحم الله والديك، واللي ما يدعم هم يقول له عادي رحم الله والديك يعني. فمو اجبار انه اني حتى شخص يدعمني، لا والله، اني افتح live مجرد الونسة والضحك، لان اني يهمني انه يكون بث حلو، ما بي تجاوز، ما بي غلط يعني. فهذا الشيء اللي عندي قلته، راح ابقى انه افتح وحدي دائما، انه لا اروح يم صفا ولا شيء، من يكون صفا وحده هذاك الوقت راح تجينا انا اول واحد لانك يا صفاء. اتمنى شباب مثل ما قلت لكم، حتى صفا ما شاف الفيديو هذا، اتمنى انه سووا له مشاركة او دزوا هذا رابط الصفا حتى يشوفه. تحياتي لكم، ربي يحفظكم. اتمنى تتابعوني جو من تيك توك اللي هنا، اتمنى تتابعوني، اتشرف بكم. اي شخص متابعني على اليوتيوب، مثل ما قلت لكم حتى من اليوتيوب والتيك توك، اي شخص متابعني على التيك توك وجه هنا تابعني، اتشرف فيه، اخلي على راسي. بوسات لكم، لان انا احبكم. هنا شو نقول؟ بطل، اني بطل. يلا في الله.